بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 33 فوائد لغوية رقم 2. اقرأ وافهم واحفظ. جيد، هذا هو المطلوب منك في درس اليوم. اقرأ وافهم واحفظ. قرب المسافة، يقال قربت الدار. قربت الدار، الدار مؤنثة مفهوم، لذلك جاء الفعل بصيغة التأنيث. قربت الدار ودانت، يمكن أن تقول دانت الدار. وبمرأ مني، وبمرأ مني يعني كأني أراها قريبة جدا. داري قريبة، أو أي دار مفهوم، قريبة حتى هي بمرأ مني، أنا أراها. طيب، هذا لقرب المسافة. أما بعد المسافة فتقول بعدت الدار، بعدت الدار. ونأت، يمكن أن تقول نأت الدار. والنائي والقاصي واحد. النائي والقاصي، النائي كذلك بمعنى البعيد، والقاصي كذلك الذي يكون يعني في ناحية أخرى بعيد جدا منك، فهذا النائي والقاصي بمعنى واحد. جيد. القلة، إذا أنت تريد أن تعبر عن القلة كيف تعبر؟ ما هي الكلمات؟ القليل واليسير والتافه والزهيد والطفيف والخسيس بمعنى واحد. مثلا تقول شيء قليل، طعام قليل، طعام يسير، مفهوم؟ أو أي شيء آخر، شيء تافه، شيء زهيد، شيء طفيف، شيء خسيس، كل هذا بمعنى القليل. الكثرة، الكثير والجم والكثيف والغمر كلها بمعنى واحد، مفهوم؟ تقول مال كثير، أو تقول مال جم، مفهوم؟ ويمكن أن تستعمل الكلمات الأخرى أيضا. فالكثير والجم والكثيف والغمر كلها تأتي بمعنى الكثرة، تدل على الكثرة. التعاون، تقول عاونت الرجل، عاونت الرجل أي ساعدته وآزرته وعاضدته وحالفته ونصرته. جيد. كل هذه الكلمات تأتي بمعنى التعاون. عاونت الرجل يعني उसकी मदद की, وآزرته مفهوم, واجعل لي وزيرا من أهلي, فآزرته وعاضدته مفهوم, وحالفته يعني صرت حليفا له, ونصرته. التخاذل, تخاذل بمعنى ترك العون, ضد التعاون. هذا تخاذل، هذا ضد التعاون. فالتخاذل مثلا تقول تخاذل القوم, मफहूम, तखाज़ल القوم यानी कौम ने उनका साथ देना छोड़ दिया, उनकी मदद करनी छोड़ दी. वतदाबरू, मफहूम, तदाबरू बमाना इख्तलफू. वतफर्रक़त कलिमतुहुम, मफहूम, उनकी बात मुतफर्रिक हो गई. व अहदुहुम यतकल्लम यक़ूलु शयअन वत्थानी यक़ूलु शयअन आख़र. वतशत्ततत शमलुहुम, जमउहुम कज़ालिक इंतशरत व اختلفت, تشتتت, تفرقت, مفهوم. بعد ذلك الإطاعة, يقال فلان سلس القيادة, سلس القيادة, لين العريكة مطيع. هذا يمكن أن تستعمل هذه الكلمات في وصف أحد. مثلا تقول الشيخ الفلاني أو الرجل الفلاني هو سلس القيادة, بمعنى ينقاد سريعا, سهل انقياده. لين العريكة, لين العريكة بمعنى يعني لين في الأصل, جوهره لين, مفهوم. ومطيع, فكل هذه الكلمات تستعمل بمعنى الإطاعة. جيد. فهذه تحفظونها.
يكفي إلى هنا. هذه تحفظونها اليوم بإذن الله تعالى، ثم الطلاب يسمعوننا في مجموعة صوتية، والطالبات يسمعن معلمة عفوا ليست معلمات، ويسمعن المعلمة وفي مجموعتها. جيد، بارك الله فيكم. وحتى يعني لا ننسى أنني كلفتكم بكتابة موضوع، كلفت جميع الطلبة بكتابة موضوع يصف فيه مكانا ما، أي مكان هو شاء، يذكر لنا أحوال ذلك المكان كما درسنا على نفس المنوال. ولكن من المؤسف جدا أني لم أتلقى ولم أحصل إلا على موضوعين أو 3 من بعض الطالبات. فلا أعلم هل هؤلاء الطلبة والطالبات لا يفهمون لغتنا؟ إذا كان الأمر كذلك يعني نستعمل في دروسنا اللغة الأردية أو نكثر منها، لأن المقصود الفهم. إذا ما فهمت فما الذي تستفيد من هذا؟ ولكن لا أظن أن هؤلاء ما فهموا. لو ما كانوا يفهمون لكانوا يسألون. الذي لا يفهم شيئا يسأل ماذا يريد الأستاذ في هذا المقطع، ماذا يريد الأستاذ منا في هذا الكلام، في هذه الرسالة، ماذا يريد؟ طيب ما فهموا وما استفهموا كذلك، فنسمي هذا إهمالا. مفهوم؟ إهمالا وإعراضا، وهذا الأمر خطير جدا، يدمر مستقبل الطالب. مفهوم؟ طيب إذا طالب عنده أشغال، ما عنده فرصة، ما يعني ما تسنى له الفرصة حتى يكتب هو، على الأقل يعتذر إلى الأستاذ، يخبره، يقول عفوا أستاذ أنت كلفتنا اليوم بكتابة موضوع وما تمكنت من كتابته. الأستاذ لا يمسك به وبعيد عنك، ولكن على الأقل يكون يعني في علمك تكون بركة. هذا العلم الله تعالى يبارك لك فيه. أما إذا كان عن طريق هذا الإهمال، الطالب لا يبالي بما يقول له الأستاذ، فهذا يضر نفسه. ما يخدعون إلا أنفسهم. جيد، بارك الله فيكم. فالذين ما كتبوا وسمعوا هذا المقطع، مفهوم، هؤلاء أرجو منهم أن يكتبوا اليوم. والذي لم يفهم هذا الكلام الذي قلته الآن، كيف يكتب؟ ماذا يكتب؟ مفهوم؟ متى يكتب؟ على الأقل يراسلني، يسأل ماذا يعني الأستاذ، ماذا يقصد بهذا الكلام. جيد، بارك الله فيكم، يسر الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.